السلام عليكم. اليوم جينا نتحدثوا على رقم الاطار الحديدي او رقم الشاصي ديال السيارات، باش تفرق بين الرقم الشاصي ديال السيارات الصحيح واللي مزور او مدقوق او معاود، نفس الاسم كيبقى يعني مزور. يعني بزاف الناس راسلوني بعد الفيديو السابق اللي كنت عدلته هذه تقريبا وقيلا عامين، كيسقسوني على كيصيفطوا شي نوامر ديال الشاصي اللي واش مزور هذه ولا ماشي مزوره. بغينا نوضح لكم في هذا الفيديو هذايا يعني الرقم الشاصي كيفاش تفرق بين الرقم الشاصي ديال الصحيح يعني اللي vrai يعني اللي ماجي من الدار ديال الطوموبيل، والرقم يعني ولا سبق لك شفتي شي طوموبيل يعني مدقوقه، يعني كتحصل شي وحده مدقوقه، يعني باش تعرف انها مدقوقه. غنوري لكم واحد يعني بحال فيديو يعني كتر توضيحي، يعني كنوضحوا فيه باش تعرف النمرة المهم اصلية من اللي مزوره. يعني وكاين جوج نوامر معروفين هنايا كتسمى في المغرب، يعني كاين النمرة المغرب اللي مشارطه وكاين النمرة د العشور اللي منقطه. كنهضروا زعما بطبيعة الحال الحديد القديم اللي دابا اللي كاين موجود في السوق، يعني من الثمانينات حتى نقولوا حتى 2000، 2005، 2006، فهمتيني. يعني كيتسمى الحديد ديال اللي موجود يعني مدرح، لان الحديد القديم كيتلاشى كيوقع له قصايد يعني وكيرشا، يعني كيعاودوهم يعني. واغلبيه الطوموبيل ديال العشور، يعني الطوموبيل العشور هما اللي كيوقع فيهم التصوير بزاف. اجيو نشوفوا مع بعضنا. معنا هذه 19 رونو 19، غنشوفوا النمرة ديالها. ها هي النمرة ديالها، ها هي هذه بلاد، نمره بلاد. شوفوا معنا النمرة باش تعرفها d'origine ما معاوداش، هذه النمرة d'origine. ها هي شوف باش تعرف هي الرقم، تشوف الرقم ويدا باش نوريك، باش تعرف النمرة d'origine ماشي معوده. شوف هذا المربع هذايا، هو المربع الاولي راه كيكون فيه واحد النقشه من داخل موسط منه. ها هي شوفوا الا شفتوها كتبان لكم واضحة. ها هي هذه ياك راه هي الكود ديال النمرة ديال المغرب، عرفتني. يعني الا شفت هذيك مربع ما فيهش هذيك الطابع من داخل، كيجي واحد من هنا ومن هنا كيجي واحد الرقم، كيكون واحد الطابع في وسطو بحال جوج ديال الحروف. ها هما فين هما، عطيتهم البال ما كيبانوش كاع. الطوموبيل قديمة، راه دابا الطوموبيل هذه تقريبا موديل 86، النمرة ديالها باقا مزيانه هي، حيت النمرة دائما مطبوعة كتبقى مزيانه. هي اللي وقع في النمرة العشور هي اللي وقع كتمسح دغيا مع الصباغه دابا ساعة حك وصباغ وداك الشيء كتلاشى، لان كتجي ضعيفة غير منقطه. نشوفوا هذه عاود، هذه هي ال R9. دابا حنا كنشوفوا الرونو، شوف النمرة ديالها، ها هي. كنوضحكم ما امكن لان الكاميرا التليفون كنشوف ماشي واضحة بزاف. ها هي شوف الا لاحظتوا كنتو تشوفوا هذيك الفيتشه ديال الرونو اللي في القنت، راه هي فيها ديك الطابع ديالها، الطابع اللي كيجي في الوسط، في وسط هذيك الفيتشه ديال الرونو اللي كتجي في الطرف. ولاحظتوا معايا وتشوفوا النوامر كيشعل مساويين، يعني عرفتي النمرة تقد كل رقم قد اخر، 9 قد 9، 1 قد 1، عرفتي جوج قد بعض. تشوف غير الرقم اللي كيشبه من بعضو، شوفوا واش قد بعضو كتعرفوه كتشوفوا نيشان. وانا قلت لكم الكود ديال النمرة المغرب هو هذيك النقشه اللي في وسط فيتا ديال الرونو، ما جبرتيهاش عرف ان ديك النمرة معاوده، هذا النمرة ديال المغرب. دابا معنا نشوفوا النمرة ديال العشور، هذه هي بيجو 309. كنهضروا معكم دابا كنشوفكم مع التجربة ديال السيارات القديمة، يعني 86 90، يعني كان باقي بنادم في الامكانيات ديال الاولية ديال الطبيع، وكان يعني امكانيات متوفرة عند الناس. يعني تشوف هي الارقام ديال الشاسي ديال العشور، هي هذه ديال بيجو. نوريكم معكم بلاتي قايله شوية هنايا دابا خدمت قايله ما كتخليش يبان مزيان. دائما كنوجهكم تشوفوا هذيك اللوغو الاولي اللي كيجي في النمرة، شوفوا ها هو هذا ما كيجيش منقسم في وسطو بحق كيتسمى. هي شوفوا هي النمرة كيش دايرة، ها هي النمرة ديالها هذه vraie، هي d'origine ديالها، تشوفوا كيش ماشية مساوية، فهمتي. ها يعني راكم مش يعني جبتي المسطره غتطلقوا عليها تشوفوا تجبروا مساويين قد بعضهم. وهذا اللوغو ديالو كيش معوض، ها هو الاولي كيش معوض والثاني كيش معوض. هنا كنهضركم على اللوغو ديال العشور، ما كيجيش منقوش في الوسط بحال المغرب. هذه معنا لاغونا 1 عاود 97 98. شوفوا النمرة بيد عشور، نشوفوا النمرة ديالها اذا كانت واضحة لكم، كتبان لكم واضحة ولا والو. ها هي، شوفوا هذيك اللوغو الاولي، ديما ركزوا على ديك اللوغو الاولي ديال الفيتشا ديال رونو. غنشوفوا هدايا ونشوفوا الثاني ديالو اللي ولا بان لكم مزيان هدايا. شوفوا هدايا، نرجعوا نشوفوا هدايا اش بان لكم. يعني واخا النمرة راهي مساوية كتبان لكم هدية، شوفوا مساوية، الا اللوغو راه اللوغو ما كيشبهش يا. شوف هذيك قنية تحتي الطرفاني، قنية تحتي كيش داير هنايا وكيش عامل هنا مشدود. يعني هاد النمرة بيدا معاودة، هادي النمرة يعني معاودة ماشي vrai. هذا الفرق كنقول لكم تركزوا فيه، هو هذيك اللوغو وتحتفظ فيه، فيها هي فين هي كيف دايرة. دايما نكبر النمرة، عمل لها ال zoom وشوفها بالتليفون كما كيشوف لها الخابر. الخابر راه ملي كيجي عنده واحد المناظر شتي وين هذا، بحال هذيك المحقق كونان، كيديروا مهيد على النمرة وكيدوزوهم بواحد بواحد وكيشوفهم. دابا هذيك يعني اللي كان قديم كيدير هذيك الخبر قديم، كان كيعدل هذه المسالة هذه، كان كيعدلها بهذيك المكبره كيبقى يشوف النمرة. دابا كاين امكانيات، كيصور النمرة وكيعبيها مختبر PC ديالو ديك الشيء، وكيكبر ويشوف، عاد كيعطي الخبرة. هو كيجي عندنا كيعطي الخبرة la ferraille هنا صحاب الطوموبيل اللي كيبغيو يسقطوهم. الا ما كانت النمرة vraie ما كيعطيلوش الاسقاط ديالها. هذا هو المشكل اللي كنهضروا معاه دابا، هو انه ولا كانت الطوموبيل يعني معاوده النمرة ديالها وغلتي فيها وجيتي تبيعها la ferraille، بغيتي تسقطها زعما تزول الضرايب عليك، تينا قلبتيها على سميتك، يعني الخبير حتى الخبرة ما كيبغيش يعطيها لك، لان النمرة كتكون ماشي vraie. يعني ما يقدرش يعطيك النمرة الطوموبيل هذه عليها الخبرة د la ferraille وهي ماشي اصلية. يعني اصلية باقا كدور شي مدينة اخرى، يكون يضرب منها جوج ولا ثلاثة. يعني هذا المشكل ديالو، ما كيبقاش يعطيك الخبره، كتبقى واغل نتينا الطوموبيل سميتك، ما عليك الا عاودتيني عاود واغلين واحد اخر، عرفتي؟ ولا تشوف تبقى الضريبة طالعه عليك ولا هذا القانون اللي عاد واجد، يعني مشيت تسقطها من المالية الضريبة ديالها وصافي في الاخريه، وتسقطها من المالية الكل باقي كتبقى خدامه. وهادشي اللي كاين.